بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. نسأله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. الحج، الله سبحانه وتعالى جعل الحج في نهاية كل عام، دعا المسلمين من أقطار الأرض فاجتمعوا من مشارق الأرض ومغاربها ليعلنوا أن هذا الدين لله، وأن التوحيد والعبادة لله وحده. العجيب أن هذه العبادة اللي هي الحج الله جعل لا يمكن أن تؤديها إلا في الزمان والمكان الذي اختاره الله واختصها الله، فاختار زمان واختار مكان. فأما الزمان، الحج أشهر معلومات، من غروب شمس آخر يوم من رمضان يبدأ الحج، يعني شوال وذي القعدة وعشر ذي الحجة، وينتهي زمان الحج مع طلوع فجر يوم النحر. إذا طلع الفجر يوم النحر انتهى الحج. اللي يبغى يحج بعدها يجي يوم العيد يقول لبيك اللهم حج، ما عاد يقبل منه، انتهى زمانه. وأما مكانه فلا يمكن أن تؤدي هذه العبادة إلا في حرم الله، 10 كيلو في 12 كيلو، هذا الحرم. والآن له حدود سبحان الله والكرام، طبعا ليس هو مربع، على شكل بيضاوي. والحرم هذا اختص الله بخصائص. أولا هو خيرة الله من أرضه، وهو سبحان الله والكرام جعل الله هذا المكان اللي هو الحرم لأداء ركن من أركان الإسلام، ويأتون إليه الحجاج متواضعين حاسرين عن رؤوسهم ولابسين لباس التواضع، إزار ورداء، هذا الرجال. ولم يرضى الله لقاصد بيته جزاء دون الجنة. ومن خصائصه أنه حرم آمن، أمن للإنسان وأمن للحيوان وأمن للنبات. اللي يدخل هذا الحرم هو آمن، وأمن للإنسان والنبات والحيوان. وفوق هذا كله لا يصاد فيه الصيد، ولا يعضد فيه الشجر، ولا حتى اللقطة اللي تجدها في الأرض لا يجوز أن يأخذها إنسان إلا لمنشد. حرم لقطة ما تمتلك. وهذه البقعة المباركة اللي اختصها الله للحج وهي خيرة الله من أرضه، لا يوجد موضع في الأرض يجوز أن يطاف به إلا الكعبة. أي مكان يطاف به هذا ضلال. ولهذا يقول الله وليطوفوا بالبيت العتيق. ولا يوجد موضع في الأرض يجوز أن يقبل إلا الحجر الأسود. ولا يجوز أيضا موضع في الأرض يجوز أن يمسح إلا الركن اليماني. في الحجر يقبل والركن اليماني يمسح. بقية أركان البيت أي إنسان يتمسح بها ضال مبتدع. هذا المكان اللي اختصها الله. إذن جعل الله هذه العبادة تؤدى في الزمان والمكان، أي عبادة أدى في أي مكان إلا الحج في هذا المكان. وجعله تدريب أخلاقي في ظروف صعبة، لا هوى عليل ولا منظر جميل، حتى لا يجتمع أهل العبادة وأهل السياحة. لا يمكن، ما في حر
يصل إلى 47 45 47 وما في منظر، ما في مناظر والله. حتى في حديقة هناك على طريق الطائف تجلس فيها حار شديد تبغى تخرج من ثيابك، حتى لو كان الأرض فيها مزروعة بالخضار مشكلة كبيرة. فلا منظر جميل ولا هواء عليل. تدريب في ظروف أخلاقية صعبة علشان ما يأتي إلا حج. والله جعل جوائز لهؤلاء الحجاج، جعل لهم جوائز، ما هو بس تأتي. وسبحان الله والكرام، من الناس من هو من شدة حبه لهذا البيت اللي مات في القفار، واللي مات في البحار، واللي مات مريض وهو باقي في الطريق. سبحان الله، تعرض للأخطار، تعرض للسرقان في الطرق. إذا كان الحج كان في الطريق يعني مخيف جدا، في قطاع طرق. وسبحان الله والكرام، ركبوا هذه الأشياء كلها حتى وصلوا إلى هذا البيت وتقبلوا التزامات الإحرام وغيره. إذن أول جائزة للحجاج الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. بنوقف مع الجائزة هذه. شوفوا الجائزة العظيمة هذه جزاءها الجنة، ما 100,000 ولا سيارة، ولا يعطونك جائزة سيارة ولا جوال ولا أرض ولا جنة رب العالمين. كما قال الله: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. اللي يحج ويكون حجه مبرور. طيب ما هو الحج المبرور؟ قالوا: هو الذي لا معصية فيه، لا في النسك ولا في غير النسك. هذا الحج لا يخل بشيء من واجباته ولا يقع في شيء من محظوراته. وهذا الإنسان إذا اتقى الله في حجه واتبع هدي النبي صلى الله عليه وسلم اللي قال: خذوا عني مناسككم، اتبع هدي النبي في طريقة الحج، وأيضا اتقى الله في حجه، نال هذه الجائزة. ومع الأسف الشديد أعمال كثير من الحجاج لا تؤهلهم إلى بر الحج. طيب كيف؟ من الناس من يحج وعقيدته فاسدة، والله سمعناهم يا جماعة يدعون غير الله، في سنة من السنوات يدعون غير الله، عقيدته فاسدة. ومن الناس من يحج ما بيصلي، بالله هذا بيغفر الله بيعطيه الجنة. من الناس من يحج رياء وسمعة، لأنها العبادة الوحيدة اللي تلتصق بالفاعل. ولهذا الرسول قال: اللهم اجعلها حجة لا رياء فيها ولا سمعة. من الحجاج من يحج نفقته حرام، يأخذ ربا، ما أخذ قرض ربوي عشان يحج. ومن الناس من يحج ولا يتم المناسك. والله واحد من المشايخ يقول إن حج معنا واحد، هو يخبر أحد المشايخ يخبره، يقول: حج معنا واحد كل ما وصلنا إلى منسك يقول ما في داعي، ما في داعي نبيت في مزدلفة. وقالوا راح الحج كله ما يحتاج، كل ما ذي قال: يا ابن الحلال ما يحتاج إلى أن ضيع علينا المناسك. قال: جينا في النهاية نسأل عن هذا الحج، وإذا هو سبحان الله والكرام قد ضاع نص حجنا. ما يحتاج، لابد تختار الرفقة الطيبة في الحج، لأن من الناس منهم مثبط، حتى لو ماذا يثبطك عن الخير. ومن هنا أيها الكرام قد يكون إنسان حجه كامل ولكن معاملته سيئة للحجاج. شوف، يعني ما هو شرط أنك قد تجيب مناسك كلها جي كاملة. ولهذا قال: لا رفث ولا فسوق ولا جدال. من الناس من طلق زوجته بالحج، هنيئا لمن أطعم حاج، لأنه قال بر الحج في تفسيره. قالوا: يا رسول الله وما بر الحج؟ قال: إطعام الطعام، إفشاء السلام، لين الكلام، لأنه كل مرة يجاوبها بطريقة غير الطريقة الأولى. فسبحان الله، بر الحج لا معصية فيه، تحسن إلى الناس، تحسن المعاملة فيما بينك وبين الله،
تحسن المعاملة فيما بينك وبين الحجاج. هنيئا لمن أطعم حاج وسقاه وأحسن إليه، والويل ثم الويل لمن آذى الحجاج. ولهذا شوف، هذا طلق زوجته، طلقها بالله، هذا يعطيها الله الجنة رب العالمين. ومن هنا لابد، لأنه تدريب أخلاقي ترى في ظروف صعبة، لابد إنك تضبط أخلاقك. وسبحان الله أيها الكرام، هذه الجوائز العظيمة اللي في الحج بنسمعها إن شاء الله في هذا الركن اللي الحين بنتكلم عنه. طبعا احنا تكلمنا في آخر درس هنا عن الإحرام وآدابه ومحظوراته وواجباته وسننه. اليوم نتكلم عن الركن الثاني اللي هو يوم عرفة. أول شيء حكم هذا الركن، واجباته، سننه، كم مقدار الركن، كم تأخذ منك وقت، زمانه، مكانته، مكانة اليوم هذا، ثم نختم بفضائله. أما حكم هذا الركن الوقوف بعرفة، الركن من أركان الحج وهو الركن الثاني، لأن الركن الثالث الطواف. طواف الحج ما يجي إلا يوم العيد، طواف الحج ما يجي إلا يوم العيد. يعني اللي طواف قد يكون في البداية طواف سنة أو يأتي طواف عمرة، لكن طواف الحج ما يأتي إلا بعد منتصف الليل من ليلة مزدلفة لصباحية العيد، فما بعد مفتوح الركن هذا الطواف فما بعده. عرفة هي الركن الثاني، واللي يفوته عرفة فاته الحج عرفة. زمانه يوم 9 من ذي الحجة، إذا أعلن عن بداية هلال شهر ذي الحجة فيوم عرفة اليوم 9، حتى لو يعني حصل هناك خطأ في الرؤية أبدا، إذا قالوا يوم 9 كذا لو حصل خطأ ما في مشكلة عادي، قال الأضحى يوم تضحون والفطر يوم تفطرون عادي، حتى لو حصل هناك خطأ ما في مشكلة. وعلى كل حال زمانه يوم عرفة، ويبدأ زمانه من بعد الزوال، لأني شفت حجاج من بداية النهار عاد سارح الساعة 10 قد هو يدعي باقي، الوقوف ما قد بدأ، الوقوف بعد الصلاة، بعد صلاة الظهر. إذا زالت الشمس وصلى الإمام وصلوا الظهر الحجاج يبدأ الوقوف، لأن هذا قول الجمهور. الإمام أحمد اللي خالف الجمهور وقال الوقوف يبدأ من الفجر يوم 9 إلى فجر يوم 10، والصحيح إن من ظهر يوم 9 إلى فجر يوم العيد. إذا ظهر فجر العيد يوم العيد يوم النحر انتهى عرفة، زمان عرفة من الظهر إلى الفجر. والدليل على ذلك حديث عروة بن مضرس، وكذلك عبد الرحمن بن يعمر الديلي لما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعروة، قال ما تركت أكللت راحلتي وما تركت جبل ولا تركت مكان إلا قال من صلى صلاتنا هذه اللي هي يوم العيد الفجر. هو يقول كلام هذا نجاه في مزدلفة مع الفجر، قال من صلى صلاتنا هذه وكان قد وقف في عرفة أي ساعة من ليل أو نهار. ساعة يعني لحظة، لأن تدرك الركن في الحج بلحظة واحدة ترى، ثانية بس تدخل برجلك وتخرج. أنت على حد عرفة، تدخل برجلك تخرج أدركت الحج، ثانية لحظة، تدرك الركن بلحظة. ومن وقف نهارا يجب عليه إنما يخرج من عرفة إلا بعد الغروب، هذا الواجب. وأما الركن تدركه بلحظة، لو بس تمر كذا. ولهذا اللي يجي بعد صلاة المغرب عرفة، اللي يأتي عرفة بعد صلاة المغرب ما يكفي يقعد ولا يجلس، مرور ماشي يكفي، وتدرك الركن تدرك الحج. لو بعض الناس قد يسافر بعد الظهر ويوصل جدة وينزل من جدة ويأخذ سيارة ويمكن ما يوصل عرفة إلا بعد غروب الشمس، يدرك الحج. ما ينتهي الحج إلا مع ظهور فجر يوم العيد اللي هو الوقوف. الحج
عرفة. هذا الواجب. ومقدار الركن والزمان يوم 9 من الزوال إلى الفجر. بالنسبة للواجب إذا وقفت نهار ما تخرج قبل الغروب، لحظات دخلت عرفة، لحظات تدرك الركن، تدركه بلحظة. وإذا خرجت أدركت الحج تجبر هذا الواجب إذا خرجت قبل الغروب. إذا رجعت حتى لو طال الخروج ورجعت قبل الغروب ما يضر. بعد ذلك هذا طبعا بالنسبة للمكان، عرفة لها زمان ولها مكان. قال وارفعوا عن بطن عرنة. عرنة معروف أنه وادي فاصل بين مزدلفة وبين عرفات، وادي بطن عرنة، وادي وتشوفه إذا اللي يروح الحج يرى الوادي هذا في قبلة مسجد النمرة القبلة. وعلى كل حال المكان هذا المبارك اللي مشعر عرفات له مكتوب لوحات، بداية عرفة نهاية عرفة. اللوحات هذه مهمة، لا بد تدخل مربع هذا الصعيد، هذا صعيد عرفات. والنبي صلى الله عليه وسلم ما دخله إلا بعد صلاة الظهر. الآن أيها الكرام، الله مكانة اليوم هذا، الله أمر إبراهيم يدعو الناس للحج ودعا. وكل دعوة لابد يلتقي الداعي والمدعو. فحديث ابن عمر لما سأله النبي صلى الله عليه وسلم قال وأما وقوفك عشية عرفة فإن الله ينزل إلى السماء الدنيا. هذا اللقاء ينزل إلى السماء الدنيا ويباهي بأهل الموقف الملائكة. انظروا إلى عبادي شعثا غبرا ضاحين جاءوا من كل فج عميق أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم حتى لو كانت ذنوبهم عدد الزبد البحر أو عدد القطر أو عدد رمال عالج. عالج هي الصحراء. خذ لك حفنة كذا من رمال الصحراء كم تكون بالملايين. وهذه المغفرة يعني لو تكون ذنوبك في الكثرة عدد رمال الصحراء الله يغفرها. هذا اليوم، ولذلك هو يوم اللقاء. والله سبحانه وتعالى خص هذا اللقاء بكرامات. أول شيء المغفرة، أشهدكم أني قد غفرت لهم أفيضوا عبادي مغفورا لكم ولمن شفعتم فيه. وفي حديث آخر أن الرسول قال لبلال استنصت الناس قبل الغروب، قبل غروب الشمس بقليل يوم عرفة، قال استنصت الناس. أتاني جبريل فقال إن الله يقول إني قد غفرت لأهل عرفات وأهل المشعر الحرام وضمنت بالتبعات بينهم، حتى الغيبة والنميمة والأشياء هذه كلها يغفرها الله يوم عرفة. ولهذا أيها الكرام يتجلى الله على أهل عرفة بالرحمة والمغفرة والعتق من النيران، إجابة الدعوات، إقالة العثرات. ويتجلى على أهل الجنة بالرؤية، في الجنة يتجلى عليهم بالرؤية، وفي عرفات يتجلى عليهم بالمغفرات والرحمات وإجابة الدعوات. تعالوا نشوف فضل هذا اليوم العظيم. فيه 9 كرامات هذا اليوم. أول كرامة هو يوم الاصطفاء، اللي يقف من في عرفات الله اختاره وكتبه من الحجاج. لو حتى عندك تصريح وجمعت بذلت جميع الأسباب الله قادر إنك ما تحج. يجيك مرض، تموت، يجيك عايق، الله سبحانه وتعالى إذا كتبك من الحجاج بتحج. وإذا ما كتبك من الحجاج لو تبذل جميع الأسباب فالله قادر. ولهذا يقول العلماء إذا شرقت شمس يوم عرفة وأنت خارج إلى عرفات فاحمد الله على ذلك، فلو شاء الله ما خرجت، ولو شاء الله لمنعك.
لو شاء الله ما تصل، ولو شاء الله ما خرجت. احمد الله لأنه اصطفاء. الله يختار من الأمة في هذا اليوم من يقف في هذا المكان، اختيار. الثانية هو يوم المباهاة، تذكر أن هذا يوم المباهاة. انظروا إلى عبادي شعثا غبرا ضاحين لو كانت ذنوبهم فيباهي بهم الملائكة. هو يوم المباهاة. أيضا من كراماته هو يوم المغفرة. أشهدكم أني قد غفرت لهم. يعني تخيل واحد قد ذنوبه قد انحنى ظهره 70 سنة 80 سنة، كم اقترف من الذنوب، كم وقع في معاصي، ويغفر الله له هذه الذنوب كلها. تذكر أن هذا اليوم أيضا هو خير الدعاء، دعاء يوم عرفة. يقول السلف، كان السلف الأولين إذا عندهم حاجة ما تحققت يدخرونها إلى يوم عرفة، لأنه الدعاء فيه مستجاب. ولهذا قال خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والله يا جماعة أنا حجيت العام الماضي، يعني احنا نخرج مع مرشدين مع الحملات، وسبحان الله والكرام الناس الحجاج بجنبنا أرقود ويسولفون وعلى الجوالات، وتبين له فضائل يوم عرفة وتعطيه وتحدثه وكأنه ما يسمع شيء. أنا ذكرت كلام عمر يقول إني لا أحمل هم الإجابة ولكن أحمل هم الدعاء. إذا فتح الله لك في الدعاء ترى بيعطيك. لو لم ترد نيل ما أطلبه وأرجوه لم تعودني الطلب. يقول يا رب لو ما تريد تعطيني ما خليتني أدعيك. فإذا شفت الواحد في هذا اليوم العظيم، ترى تدرون النبي صلى الله عليه وسلم لما دخل عرفة كم دعا أكثر من 6 ساعات، وهو في الشمس عند الصخرات عند جبل الرحمة واقف على الناقة وهو رافع يده يا رب يا رب، يدعو أكثر من 6 ساعات في الشمس. من الذي يستطيع يقعد في الشمس هذه الحارقة هذه الفترة ذي؟ طبعا لا أحد يقلد النبي صلى الله عليه وسلم في هذا، قد جيه ضربة شمس ويضيع عليه الحج كله. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه الله قوة، ترى تحمل وصبر. فبالتالي الإنسان إذا وجد له مخيم مكان يستطيع يدعو فيه وعنده الماء، كان الأولين ما عندهم لا ماء ولا ويشيل طعامه ويشيل شرابه ويشيل مسكنه معه وتعب شيء. الآن تهيأت الأمور. إذا وجدت مكان، والله إني أذكر في حجاج في مخيم، الكلام أظن 24 ولا 26، وحدثتهم يوم عرفة وقلت شوفوا يا جماعة، يعني وأنا رحت أوضي لقيت 2 وأنتوا رايحين؟ قالوا بروح مسجد الخيف. مسجد الخيف بعيد منه. قلت والله أنا نصيحتي لكم، قالوا إيه؟ إنكم تقعدون معنا، صلوا هنا. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول وقفت هنا وكل عرفة. قالوا لا بيروحون. المهم أنا لقيتهم سبحان الله في نفس اليوم الساعة 2 بعد 2 ولا 3، الكلام هذا 11 يوم أعطيتهم النصيحة لأنهم يبغون يلحقون الصلاة هنا. المهم تلاقينا حول العصر كذا، ما شاء الله متى جيتوا؟ قالوا والله خرجنا من المخيم دخلنا في زحمة لا استطعنا لا نصل لا المسجد ولا استطعنا أن نرجع المخيم. رايحين جايين. وسبحان الله والكرام، طبعا المكان هذا إذا وجدت مكان أظل وفراش ومكيف وطعام ومكان يعني تتوضأ فيه، احمد الله على ذلك وتدعي بما شئت وتجتهد. وبعضهم يا أيها الكرام يعني في بعض المخيمات إذا جاء وقت الدعاء استلم لك الميكروفون وبدأ يحدث، وهذا غلط. الحديث بعد زوال الشمس غلط. إذا عندك حديث الساعة 10 الساعة 11 توجه الحجاج، أما من بعد الظهر إلى الغروب هذا وقت دعاء ووقت ذكر، ما يصلح فيه لا توجيه ولا تنبيه ولا حدث، ما يصلح. هذا وقت دعاء. يعني بعض الناس يمكن ما يتكرر عليه
ما يتكرر الوقوف هنا إلا مرة واحدة وزي أنت. فبعضهم أيها الكرام هذا اليوم هو يوم الدعاء، واجتهد كرر دعاء، ولا بد أنك تتسلح يعني الآن الجوالات الحمد لله أيها الكرام تحصل لك الأدعية المأثورة موجودة أنواع، واختر ما شئت من الأدعية وادع. ترى أهم شيء الدعاء أنه يخرج من القلب. الدعاء التكلف هذا كرر، ألح على الله يا رب يا رب، لابد إلى أن تغرب الشمس. تغرب الشمس تجتهد في الذكر، يعني ما هو شرط أنك تحطها كلها دعاء. شوف يقول خير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له. قال موسى يا رب يا رب علمني دعاء أدعوك به. قال قل أدعوك وأذكرك. قال قل لا إله إلا الله، وتقول اللهم أدعوك وأذكرك بلا إله إلا الله. اللهم انزع من قلبي كل غل وكل غش وكل حسد. اللهم انزع من قلبي كل خوف وقلق وهم وحزن. اللهم اصرف عني كل شر وكل بلاء وكل فتنة. كرر الدعاء معك أدعية كثيرة. اللهم أعوذ بك في الليل والنهار من الهم والحزن. هذا ترى الأدعية الثمانية هذه خطيرة جدا. الهم والحزن والجبن والبخل وقهر الرجال وغلبة الدين، إذا منعك الله من هذه الأشياء عندك أدعية كثيرة. أنت أصلا كل واحد منا في صدره حاجة غير الآخر. يصلح لك ولدك، يصلح لك زوجتك، يرزقك حسن الخاتمة، تطلبه في الهداية، تطلبه كما في الداء. أصلح لي ديني، أصلح لي دنياي، أصلح لي آخرتي. هذا هو يوم الدعاء. وهذا اليوم أيضا تذكر إنه يوم لا يرى الشيطان في يوم أغيض ولا أحنق ولا أحقر من يوم عرفة إلا يوم بدر. قالوا ليش يوم بدر؟ قالوا لأن يوم البدر هو اليوم الفاصل بين الكفر والإيمان. خلاص توجه الأمر، هو اليوم يوم الفرقان. الشيطان قد أطبق على أهل الأرض، ما يقولك إن الله نظر إلى أهل الأرض عجمهم وعربهم مقتهم لبقايا يسيرة من أهل الكتاب. فالله سبحانه وتعالى اقتضت حكمته يبعث نبينا محمد، فجاء هذا اليوم هو الفاصل، وخرج الناس من قبضة الشيطان في يوم بدر وانتقلوا إلى الإسلام. والله أني كنت أقرأ أمس حديث إن الله أذهب عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء. الناس تقي مؤمن تقي وفاجر شقي. ولا يقولك ولا ينتهين أقوام عن فخرهم بالآباء أو ليكونن عند الله أهون من الجعلان. ثابت ذيك الأفاخر. وإحنا شفتوا كانوا في عرفة فاذكروا الله في منى فاذكروا الله كذكركم آباء. كانوا يقولون يا رب إحنا كل قبيلة معها شاعر ومعها خطيب في منى أيام الحج قبل الرسول، كل قبيلة تجيب مفاخرها وإحنا فعلنا وإحنا سوينا والشعراء والخطباء وتعال تسمع للكلام. ولهذا يقول الله فاذكروا الله كذكركم إيش أباءكم أو أشد ذكر. كانوا يتفاخرون في الحج. قال خلكم من الكلام هذا، اذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فهذا اليوم لا يرى الشيطان في يوم أغيض ولا أحنق ولا أحقر من يوم عرفة. ناس اللي قد أظلهم خرجوا من قبضته، يحثي على رأس التراب يحثي على رأس التراب. خرج الناس من قبضته في يوم عظيم. ولهذا ترى الكفار الشيطان وجنوده الكفرة يعني جنوده أغيض موقف يشوفون الحجاج لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. هذا يغيظ الشيطان وجنوده. الحج لما يشوفون الأعداد الهائلة الحجاج طالعين ونازلين ورايحين يموتون من الكفر لأنهم على طاعة. قد يجتمع عدد كبير لكنهم على شر العمل على باطل، لكن هذا على توحيد. من يقول لكم في أول الأمر ليعلنوا المسلمين في الحج هذا الدين أن العبادة والتوحيد لمن؟ لله. هذه التلبية شعارها شعار الحج. وأيضا هو يوم العتق من النيران.
يوم عرفة يوم العتق من النيران. والله لو تدفع ما تسلك وتملك في سبيل الوصول إلى عرفة في هذا اليوم إنه بسيط. والله شايب كان معنا في حملة من الحملات نسولف معه كيف أنت كذا ومن يحج معه، قال والله حجيت أنا والمرأة والعوال وكذا وخسرنا أيام زمان يوم كان الحج ب4000 وذا خسرنا 20,000 يقوله. ما هو بخسارة يا ابن الحلال. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة إلا كتب لهم. والله إن الواحد يصرفها في الدنيا ومال ذاهب يبني له بيت يحط فيه 400,000 مليون مليون ونصف يدفع فيه يدفع وفي النهاية يروح يتركه. مطلوب أن الإنسان يبني بيت، ولكن ترى هذا المال في طاعة الله ما هو خسارة. ليش تقول خسرنا؟ قال أجرك على قدر نفقتك وتعبك. في واحد مثلا يدفع 20,000، واحد يدفع 2000 يحج، هذا أجر هذا زي أجر هذا. واحد دفع له 100,000 ولا 50,000. بعضهم يا إخوان يجمع نفقة الحج 20 سنة 30 سنة يجمعها ويوفرها من قوته ومن قوت أولاده، يجمع المال هذا حتى يحج. هذا نفقته. اللي دفعها زي هذا اللي دفع له 2000 ولا 3000 ما ليسوا سواء. النبي صلى الله عليه وسلم ليش قال لعائشة أجرك على قدر نفق في العمرة، أجرك على قدر نفقتك ونصبك تعبك. بعض الناس يا أخوان تضيع منه الرفقة، تضيع منه أمه. وحين والله في مزدلفة ضاعت واحد من الأخوان في الباصات، طلعت واحدة من النساء طلعت في باص غير الباص، دوروا لها وتحركت الباصات وبقي ولدها وواحد معه يدورون لها طول الليل ما حصلوها. هي ركبت مع باص شبهت على الباص وركبت مع باص آخر في نفس المخيم، واصلت المخيم وهم طول الليل يبحثون عن هذا المرأة وطول الليل. طبعا شوفوا التعب هذا اللي تلقاه، الزحام، ضياع النفقة، المشاكل اللي تواجهك، ترى لك أجر فيها. ترى الشمس هذه التعب هذا ترك مأجور، لا تحسب أنك أنا لما تحج. فبالتالي أيها الكرام هذا الحج ترى مدرسة حياة. ولهذا الغاية من الحج في سورة الحج غايتين: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله. ختاما نختم به حديثنا، عندنا 4 اجتماعات: اجتماع يومي اللي هو الصلوات الخمس، ورتب الله عليها ثواب عظيم. 5 صلوات كل يوم نجتمع فيها، وكل اجتماع له ثواب. فالاجتماعات هذه اللي نصليها في المسجد كل خطوة تخطوها حسنة تمحو عنك سيئة ترفع درجة، وكل خطوة بصدقة. أنت جالس تنتظر الصلاة، ولا يزال أحدكم في صلاة ما انتظر الصلاة. شفت كيف وانت تصلي؟ أنت جالس في المسجد الملائكة تستغفر لك. كل ما تروح للمسجد يعد الله لك غدو منزل في الجنة، كل ما غدوت كل ما رحت، وانت رايح وانت جاي. هذا بالنسبة للصلوات الخمس. الاجتماع الثاني يوم الجمعة أوسع من الاجتماع، يمتلئ المسجد يوم الجمعة. تحصل المسجد ما تحصل مكان، يجتمع الناس. اللي يصلي الجمعة يغفر الله له من الجمعة إلى الجمعة وزيادة 3 أيام. ما هو بس المغفرة فقط في الحج، حتى هذا في الاجتماع. هذا الاجتماع الثالث اللي اجتماعين في عرفة لأهل الحج، واجتماع العيد لأهل الأمصار. أهل الأمصار في كل مكان يجتمعون في مصلى العيد، حتى أن الرسول أمر الحيض والعتق وذوات الخدور يحضرون مصلى العيد علشان المغفرة. يغفر الله اللي يصلون للعيد، يغفر الله لهم. واللي في عرفة يغفر الله لهم. اللي يصوم يوم عرفة ب10,000 يوم، وهو أيضا فوق هذا قال يكفر 2 قبله وبعده يوم عرفة. يعني ترى معك مغفرة، ما هو بس فقط في الحج. وعندك الدعاء في آخر الليل، الله ينزل يوم عشية عرفة في عرفة، عندك قبل الفجر يا رب يا رب. مع أن دعاء عرفة له مزية خاصة عن جميع الأوقات كلها، لأن الرسول قال خير الدعاء دعاء يوم عرفة. اللي في عرفة ما يصوم، لكن اللي ما هو حاج
يحرص على صيام هذا اليوم على أقل تقدير، صيام يوم عرفة. الاجتماع الرابع والأخير يوم القيامة. سبحان الله يا أخوان، في سورة الحج لما قالوا واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. بعد هذا الاجتماع من كل مكان، وبعدين سننفر يوم مع طواف الوداع كل منا يرجع إلى بلده، يقول اعلموا أنكم بعد هذا سوف يحشركم الله يوم القيامة، يجمع الله الأولين والآخرين. فيوم القيامة نحشر حفاة عراه. شوفوا في البيت، ترى الحج شيء عجيب يا جماعة. في الحج أنت كنت في البيت، عندك فراش، عندك مكيف، زوجتك، أولادك، الطعام، الشراب، كل شيء مهيأ لك وعلى راحتك. لكن في الحج لا، تحصل لك مكان سرير، هذا بعضهم والله تشوفه ما عنده لا مخيم ولا شيء، تجد يبات تحت شجرة على فراش، يجلس له في مكان ما هو زي البيت، ما هو زي ذي. ولهذا سبحان الله تشوف لما تدخل عرفة تشوف اللي جالسين تحت شجر، واللي تحت شراع، واللي تحت عنده شرشف كذا مادة بالشكل هذا وجالسين تحته، واللي معه مظلة، كل واحد على وضع. ويوم القيامة نخرج حفاة عراه غر البهم تدنو الشمس من رؤوس الخلائق. والله يا جماعة شوفوا، حياة حشر المؤمن غير حشر الكافر. في يوم القيامة يظل الله المؤمنين كل على حسب عمله، في ناس في الظل وفي ناس في الشمس. فأما يوم 50,000 سنة، ما أنا كنت والله أقرأ في سورة الكهف ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. طبعا رقدوا 300 سنة، ناموا 300 سنة، صحيوا تسألوا كم لبثنا؟ قالوا يوم أو بعض يوم، زيادة شاكين، ما هم 300 سنة. لا إله إلا الله. شفت الفترة الطويلة هذه وهم يشوفونها يوم أو بعض يوم. يقول لك إن الله سيخفف على المؤمن يوم القيامة 50,000 سنة كأنه يؤدي صلاة مكتوبة 10 دقائق أطول. يعني شيخ يعني ما شاء الله يقرأ بتمهل وفي الركوع في السجود 10 دقائق ربع ساعة، يخفف الله 50,000 سنة. كم لبثتم؟ 300 سنة. قالوا لبثنا يوم أو بعض يوم. يخفف الله عن المؤمنين. وأما الكافر فهو يوم سيرى من العذاب كما قال الله فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير إيش؟ لا في الحر ولا في الجوع ولا في الأهوال، نسأل الله أن يعافينا. شفت الاجتماعات الأربعة هي كذا. نسأل الله سبحانه وتعالى في نهاية هذا المجلس اللهم من كان حاجا منا فاجعل حجنا وإياه مبرورا وسعينا مشكورا ذنبنا مغفورا. اللهم اجعل ذنبنا مغفورا، اللهم اجعل عيبنا مستورا، اجعلنا من المرحومين، اجعلنا من المقبولين، نحن وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم. اللهم اكتب لنا في بقية هذا الشهر وعشر ذي الحجة وشهر ذي الحجة، اكتب لنا ولهم وللمسلمين فيها أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية وستر وإحسان. اللهم اجعلنا من المرحومين، اجعلنا من المقبولين، اجعلنا من المخلصين، اجعلنا من الحامدين الشاكرين. يسر لنا الخير أينما اتجهنا وزودنا التقوى واغفر ذنبنا في الآخرة والأولى. اكفنا كل شر واكفنا كل بلاء واكفنا كل فتنة. افتح لنا كل مغلق، يسر لنا كل عسير، وسهل لنا كل صعب يا رب العالمين. وافتح لدعائنا إذا حججنا أو لم نحجج، افتح لدعائنا أبواب القبول والإجابة.
ربنا وتقبل دعاء. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.